السلام عليكم. ايمت تعتبر انه انت بتحكي لغة تانية وشو هي ثنائية اللغة؟ اليوم رح نحكي عن هذا الشيء. مو ضروري تكون معرفتك باللغة الفرنسية بجودة وروعة معرفتك بلغتك العربية لحتى تقول انه انت بتعرف لغة فرنسية كتير منيح. بس مو لمجرد اني قلت جو مابيل سلو اشلق فهذا يعني انه انا بحكي لغة فرنسية بطريقة عظيمة. الفكرة لما أنت بتكون قادر على إجراء محادثة مع طرف تاني باللي هي اللغة التانية بطريقة واضحة وبطلاقة معينة فأنت تعتبر إنه أنت بتحكي لغة تانية. تمام؟ الخلاصة تعدد اللغة أو بالأحرى ثنائية اللغة هي مش حالة بتصير بيوم وليلة زي ما بتقول أم كلثوم، هي عبارة عن عملية بتصير عبارة عن تفاعل الأفراد بينات بعضهم بظروف بيئية معينة. شو هي معايير اكتساب اللغة؟ أو خلينا نقول شو هي طرق اكتساب اللغة. أول شي في عندي 4 طرق. أول طريقة يلي هي بطريقة متزامنة يلي بتبلش من عمر 0 لعمر 3 سنين عند الأطفال. تاني طريقة يلي هي بتكون بطريقة تدريجية يلي هي بتصير من عمر 3 سنين وفما فوق. ثالث طريقة اللي هي بشكل طبيعية غير متحكمة لما أنت بتكون ببلد تاني وبتكتسب اللغة عن طريق الأشخاص هدول بشكل طبيعي. تمام؟ عن طريق المحادثات. رابع طريقة وآخر طريقة يلي هي بطريقة خلينا نقول غير أو بالأحرى هي متحكمة بطريقة من خلال دراسة أو من خلال الثقافة. لما أنت بتدرس مادة معينة بلغة معينة أو لما أنت بتسافر على بلد معين وبتدرس مادة معينة. أوكي سلو، احكي لنا شو هي لغة الأم. لغة الأم هو عبارة عن مصطلح عامي باللغة المحكية بينحكى لحتى يدل إنه هاي اللغة هي اللغة الأصلية عند شخص معين. تمام؟ وهي اللغة اللي بتكتسبها أو اللي بيكتسبها الشخص من أمه وأفراد عيلته. شو هي لغة الأب؟ لغة الأب هي اللغة اللي الأب بيحكي فيها. طيب شو هي لغة العائلة؟ لغة العائلة هي اللغة اللي العائلة بتحكي فيها. طيب ليه سموها لغة العائلة؟ عشان في عائلات بتحكي أكتر من لغة، فرنسي وروسي وإسباني، وبالليل بيحكوا لغة واحدة عشان هيك سموها لغة العائلة. وهلأ بنجي لنماذج تطور اللغة، كيف اللغة بتتطور بمخنا وأصلاً كيف هي موجودة. أول شي ما حدا بيعرف كيف اللغة موجودة وكيف بتشتغل، بس العلماء عم يحاولوا لأنه لهلأ في لسه ألغاز ما أنا معروفة كيف المخ بيشتغل بخصوص اللغة. أوكي؟ أول شي في عندي نظريتين. أول نظرية بتقول إنه اللغتين منفصلين عن بعضهم، يعني لكل لغة في عندها مساحة معينة، وهذا يعني إنه كل ما قويت لغة معينة رح تاخد من مساحة اللغة الثانية. وهذا الشي صار معي فيني أقول لما تعلمت اللغة الألمانية بشكل أو بآخر أثر على لغتي العربية بس بشكل كتير قليل. لهيك ينصح الناس اللي عايشين بألمانيا إنه هن يحكوا مع أطفالهم بلغتهم الأصلية، بلغتهم مثلاً العربية، عشان ما ينسوا اللغة الأصلية تبعوتهم، لأنه هن هيك ولا هيك عم يتعلموا اللغة الثانية أو لغة البلد برات البيت. تمام؟ عشان ما تأثر على اللغة الثانية، وهيك عشان يكون في استعمال كتير للغة. النظرية الثانية بتقول إنه اللغتين متصلين ببعضهم زي جبلين جليديين وجذر واحد. هذا الشي يعني إنه اللغتين بشكل أو بآخر مشتركين بأصوات أو حتى كلمات معينة، وكمان بطريقة تشكيل وطريقة كمان التفكير. أوكي؟ لهيك بنقول إنه مو مهم أنت بأي لغة عم تحكي، لأنه على الحالتين اللغة اللي أنت عم تحكي فيها أو اللغات اللي أنت عم تحكي فيها خاضعة لنفس طريق المعالجة ولنفس طريقة التفكير. أوكي؟ في شغلة حابة نوه عليها إنه كل ما كانت اللغة الأصلية أساسها قوي كل ما إجت اللغة الثانية وانبنت على أساس قوي. هذا كان كل شي لليوم، ضلوا بخير ومع السلامة.